من هالمجدها يا شباب العرب وهربوا باهل غير الهرب ولا تشتكيوا غداة الطلب إن المعالي من قد غلب إنا بنو العرب الأولين حماة الديار يسود الأليم بنيناك بنيانهم قديم وزدنا البلاد بعلم ودين إذا ما دعينا نسد السيوف ونملي صفوفا تليها صفوف ونسعى إلى المجد بين الدفوف ولسنا نبالي منال الفتوح إذا ما أردنا بلغنا المغاد وأما وردنا فصادر العباد ولا ننزل عن سبيل الجهاد ليحيى المليك وتحيى البلاد سعود تقدم لحمد الرواق وصابح لك كشمس السماء لك الحب منا ومحل الوداع ومنك الفداء ومنا الفداء.